بصي هتيجي ساعة رمضان هتلاقي ما شاء الله اللهم بارك بيتك عمران من كل حاجة. عندك الرز والسكر والزيت والعصاير. انا عملت كده رمضان اللي فات، انا ما اشتريتش حاجة غير اللحوم. سواء عرفت بقى اشتري لحمة، عرفت اشتري بانيه، عرفت يا ستي مش قادرة على 100 جنيه، 50 جنيه. انتي ما قدرتك تفوق ان انتي تعملي اكتر من كده، تطلعي 150، تطلعي 200. ده بالعكس انت كده هتبقى ست ايه، مفيش زيك. لو عملتي 200 جنيه ولا 150 جنيه هتضاعفي الكمية كل شهر. قلنا شهر هيبقى رز وخضار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. انا هبة. لو اول مرة تشوفيني، دي قناتي بنتكلم فيها عن افكار التوفيق. معانا ان شاء الله بعد كده هنعمل روتينات في البيت. بس تابعوني. يا ريت لاول مرة تشوفيني تنزلي تحت تعملي لي لايك وتعملي اشتراك للقناة وتدوسي على كلمة الكل عشان يوصلك كل جديد. آه قبل ما نبدأ الفيديو يلا بينا نفكر بعض، ننزل نصلي على النبي ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة فيديو جديد وفكرة جديدة من أفكار التوفير. ايه يا هبة جاية لنا بايه النهاردة؟ جاية لكم بفكرة جميلة جدا. رمضان زي ما انتوا قاريين كده في التعليق زي ما بقول كل مرة، رمضان على الابواب. رمضان على الابواب. انت اتجننتي ولا ايه يا هبه؟ ولا اتجننتي ولا حاجه، انا بقول لكم رمضان على الابواب. خلاص فاضل حوالي 7 شهور على رمضان. ده احنا لسه مخلصين رمضان اول امبارح، شفتي؟ فات 4 شهور او 5 شهور تقريبا من رمضان اللي فات. رمضان اللي فات كان في شهر 3، احنا دلوقتي في شهر 8، فات 5 شهور على رمضان. هنبدأ 8. طيب في ايه؟ هنعمل ايه يا هبه؟ اقول لك يا حبيبه قلبي هتعملي ايه. كل شهر اول ما تاخدي مصروف البيت كده في ايدك، هتروحي جايه عامله ايه؟ شايله 100 جنيه على جنب. ال 100 جنيه دي هتعملي بيها ايه حبيبتي؟ انا هقولك هتعملي بيها ايه. كل شهر وانت رايحه تجيبي، عايزه تعينيها عينيها، بس انا مش ضامنه ان انت هتعينيها وهتسيبيها في حالها. هتقعد كل شويه تشغل عينيكي. ده انا ناقص لي صباع روج، ده انا عايزه اجيب اسبري، انا عايزه اجيب مش عارفه لوشن، انا عايزه اجيب مش عارفه ايه. هتزغلل عينيك. ايه مصروف البيت جه زنق في الاخر هتروحي جايه سحبه منها. فانا مش عايزاه اديلك الفرصه ان انتي تاخدي ال100 جنيه دي تصرفيها. انا هقولك تعملي بيها ايه، وال100 جنيه دي هتبقى رمضان، يعني هتبقى رمضان. طيب هنعمل ايه يا هبه؟ انا هقولك يا حبيبتي هتعملي ايه. اول حاجه تاخدي ال100 جنيه دي وانت رايحه تجيبي خزين البيت، او خليها لوحدها عشان نضمن برضو ان ايه ايديكي ما تلعبش كده ولا كده. بعد ما تخلصي تجيبي خزين البيت بتاعك هكون عاينه 100 جنيه دي على جنب، تاخديها وتروحي تجيبي 2 كيلو رز. هو الرز دلوقتي رخيص، عامل من 20 ل25 جنيه. انا هضرب معاكي في الغالي، هقول كيلو الرز ب25 جنيه. لو ان شكارة الرز دلوقتي 25 كيلو عامله 540 جنيه. انا سامعه لسه هروح اشتري. انا بجيب بالشكاره يا بنات عشان بتقضيني حوالي 5 6 شهور كده، ولا بكتير لو عملت رز كتير قوي من 4 ل5 شهور. بحس ان هي بتوفر معايا وبتشيل هم تقيل قوي على قلبي. فبجيب كده. انتي بتمشي نفسك بالشهر، هاتي 2 كيلو رز. 2 كيلو رز هتعملي بيهم ايه؟ يبقى كده جبنا 2 كيلو رز ب50 جنيه، فاضل 50 جنيه. هعمل بيها ايه يا هبه؟ انا هقولك تعملي بيها ايه. يا اما هتشتري بيها 2 كيلو رز، 2 كيلو سكر، معلش 2 كيلو سكر من اللي هو السكر المدعم ب27 جنيه كيس. او هتعملي ايه؟ هنروح جايبين بيها خضار من السوق. يبقى هنخلي اول شهر نجيب 2 كيلو رز ونجيب خضار من السوق اللي هو خضار التخزين او الفاكهة بتاع التخزين. هنجيب مثلا ب25 جنيه خضار من اللي بيتخزن. في دلوقتي ايه اللي التخزين؟ في الملوخية موجودة، في الخضار بتاع المحشي، بس الخضار بتاع المحشي غالي، ما انصحكوش انكم تخزنوه دلوقتي. في البامية والملوخية. طيب البامية الملوخية هتخزنوها. انا في طريقة بتتعمل انك تخرطيها وفي شوية شوربة صغننين خالص، اقل من نص كوباية، هتروحي جاية حاطة فيها ومقلبة الملوخية وحطوها وسايباها تبرد، وتحطها في اكياس تلاجة وتحطها في الفريزر. هتطلعيها على الشوربة على طول. تمام. وتخزني البامية، تقطعيها وتخزنيها. طيب
في ايه تاني؟ بعد كده اما الشتا يدخل هتلاقي فيه السبانخ، هتلاقي فيه البسلة. هتلاقي البسلة تروح جاية مفرطاها ومع الجزر تقطعيها وتحطيها في اكياس في التلاجة في الفريزر بتاعك. هتلاقي فيه فاصوليا، هتلاقي فيه، بصي كل خيرات ربنا موجود دلوقتي. ورق العنب ممكن تخزنيه، بتحطيه بترصيه زي ما هو، بتشيلي العود بتاع العيدان بتاعته وترصيه وتحطيه في ستريتش او في كيس تلاجة وتضغطي جامد وتلفيه رول كده وتعينيه، بيدنوا معاكي يا بنات من السنة للسنة. انا والله لسه الاسبوع اللي فات ما كانش عندي حاجة للمحشي غير شوية بتنجان شوية صغيرين، لسه مطلعة اخر كيس كان حوالي ربع كيلو. زي ما انا قلت كده معاكم يا بنات ان انا لسه عامله اخر ربع كيلو من ورق العنب الاسبوع اللي فات، وكان طعمه زي الفل، ما بيحصلوش حاجه، هو عيناه بقالي اكتر من سنه. في ايه تاني يتخزن؟ هو في فاكهه. الفاكهه ممكن اسبوع شهر اللي بعده في فاكهه دلوقتي ايه الموجود؟ المانجا. ممكن الشهر الجاي نجيب ازازه زيت ب60 او 65 جنيه، وهنجيب بال45 جنيه الباقيه مانجا. المانجا دلوقتي موجودة، لو كل شهر هتجيبي مانجا، لو كل ما تنزلي السوق تجيبي نص كيلو تحطيه في الفريزر، ده هيوفر معاكي جامد. هنيجي بعد كده الشهر اللي بعده نعيد نجيب الرز تاني، بس بقى في حاجة كويسة هنعملها مع بعض، ان احنا كل ما نيجي نستخدم هنجيب 2 كيلو رز. هنجيب طبعا رز للشهر اللي احنا هناكل فيه، نروح جايين مستخدمين الرز اللي احنا مخزنينه رمضان بتاع الشهر اللي فات ونحط بداله الرز الجديد، وهكذا كل شهر اما اجيب رز استخدم القديم واسيب الجديد، بس من غير ما الكيلو رز ينقص، بالعكس الكمية اللي عندي تزيد ما تقلش. تمام. بعد كده ايه؟ هتلاقي معاكي حوالي، لو جبتي زيت هتلاقي معاكي حوالي 6 ازايز زيت. هتلاقي عندك حوالي 10 12 كيلو، ده على الاقل 14 كيلو، ما فاضل اسبوع شهر، كام شهر؟ 7 شهور. هتلاقي معاكي عندك 14 كيلو رز. ياه كتير جدا. هتلاقي عندك الفاكهة، مش هتشتري اي حاجة للعصير غير بقى لو جبتي ايه؟ البلح طبعا ما فيش غنى عنه، البلح اللي بنبله سواء في مية او في لبن. لو نفس التمر، الصوبيا، الحاجات اللي هي الموسمية اللي بتيجي في الموسم بتاعه. هتلاقي عندك الرز. وكل في شهر اللي بعده جبنا شهر زيت، مثلا الشهر اللي بعده نجيب سكر، هتلاقي عندك سكر، مش هتشتري سكر لرمضان. بصي هتيجي ساعة رمضان هتلاقي ما شاء الله اللهم بارك بيتك عمران من كل حاجة، عندك الرز والسكر والزيت والعصاير. انا عملت كده رمضان اللي فات، انا ما اشتريتش حاجه غير اللحوم، سواء عرفت بقى اشتري لحمه، عرفت اشتري بانيه، عرفت اشتري لحمه مفرومه. اللحمه المفرومه دي كنز البيت. البانيه انا بحب على فكره، انا واحده من الناس بتحب تعمل مكرونه بشاميل بالفراخ، بحب اعمل الجلاش بالفراخ، بحب اعمل المكرونه، طاجن المكرونه بتاع المحلات بتاع الكشري بحب اعملها بالفراخ. يعني انا حياتي كلها فراخ والله العظيم، والله بحبها، بحب اعمل بالفراخ عن اللحمه المفرومه، فكل واحده حسب ما هي قدرت تعمل. اللحمه المفرومه دي ممكن تجيبي كيلو رمضان مثلا، ممكن نزود عليها عيش، برغل، فول صويا. البرغل غالي، وحس ان هو بيغير بصراحة بطعم اللحمة المفرومة. فول الصويا انا سمعت والله اعلم ان هو بيأثر على الاولاد، فليه ندمر؟ بيزود هرمونات الانوثة عند الولاد، فليه ندمر ولادنا؟ اي حاجة نسمع ليها هتبهدل ولادنا او هتدمرهم نبعد عنها. نروح جايين العيش المدعم ده هو بتاع الفرن، نروح جايين بلين كام، قولي 3، ونعصره جامد خالص كده، ونروح جايين ضايفينه على اللحمه وضاربينه ضربه في الكبه بتاعتي، وهتلاقيه مفيش طعم، مش هيعرفه. بس اللحمه المفرومه دي اللي هي لحمه الحواوشي، لحمه البرجر، لحمه الايه تاني، الكفته،
بس اوعي يا بنات تحطوه ابدا ابدا على المكرونه البشاميل، اوعي تحطوه في الجلاش، اوعي تحطوه في اي صواني، هيبقى عامل زي العجينه معاكي. احنا بنقول في الحاجات اللي هو مش هيبان فيها، وولادنا مش هياخدوا بالهم منهم ما يتحط عليه البهارات، ما يتحط عليه البصل، ما يتحط عليه الخضار بتاعه، مش هيبان خالص ان انتي حاطه حاجه مزوده بيها اللحمه المفرومه. في ناس بتزود بطاطس. خلينا نرجع لموضوعنا. احنا خرجنا خالص بره الموضوع. احنا قلنا ايه بقى؟ ان احنا كل شهر هنطلع 100 جنيه من مصروف البيت. انتي مقدرتك يا ستي مش قادرة على 100 جنيه، 50 جنيه. انتي مقدرتك تفوق ان انتي تعملي اكتر من كده، تطلعي 150، تطلعي 200، ده بالعكس انت كده هتبقى ست ايه، مفيش زيك. لو عملتي 200 جنيه ولا 150 جنيه هتضاعفي الكمية كل شهر. قلنا شهر هيبقى رز وخضار، هتبقي ست مفيش زيك، عظمة على عظمة يا ست. هتبقى عندك كل شهر تخزني مثلا ازازة زيت وكيلو سكر وكيلو رز، اللي هي الحاجات اللي انتي هتبقي على طول انت عارفة انتي بتعملي ايه في رمضان. يا حبيبي كل واحدة عارفة هي بتعمل ايه في بيتها، هي أدرى بالكمية اللي بتستخدمها في رمضان. مثلا انت بتستخدمي كل رمضان كمية زيادة من الرز، كتري في الرز. بتستخدمي المكرونة أزيد من الرز، لا نزود مكرونة. مثلا بنستخدم 6 أزايز زيت في رمضان، او 3 ازايز زيت في الايام العاديه، لا نزود ازازتين في رمضان عن الايام العاديه. وكلنا عارفين ان رمضان سبحان الله هو بتبقى زياده شويه، الميزانيه بتبقى زياده شويه عشان الولاد بتبقى صايمه، بنهتم بغذائهم، العزومات الايه، كل التفاصيل دي. فكل واحدة أدرى بظروف بيتها. أنا مش هقولك اعملي رز ومكرونة ولوبيا وايه تاني، وهقولك هاتي خضار. افرضي انتي ما بتاكليش الخضار، ولادك ما بياكلوش الخضار، لا ده انا اعوض في الفاكهة، ازود في تخزين الفاكهة. الفاكهة هتنفعني ان انا هعمل عصاير في رمضان، رمضان بيحب العصاير الكتير. هزود في السكر. هجيب ولادي بياكلوش الرز قوي، لا ده انا هزود في المكرونة. كل واحدة تفرز. انا اديتك الفكرة واديتك السر او البداية اللي هتمشي بيها، خلاص انا بعد كده هعمل حسب ما انا بقى دماغي هيوصلني. انا عارفة ان دوت ولادي بيحبوا كذا، ولادي بيعملوا كذا. وبرضو هنوهك بصي فوق كده في فيديو كنت عاملاه عن ازاي بجنيه واحد بس هنملى الخزين، ممكن يفيدك برضو في التخزين بتاع رمضان. الفيديو ده على المدى البعيد، الجنيه دوت على المدى البعيد، اتفرجي على الفيديو ده مهم جدا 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 بالنسبه لك. لو وصلتي لحد هنا يا ريت تعملي لايك واشتراك وكومنت، وتنزلي تذكري الله زي ما احنا متعودين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. يبقى هنعمل ايه؟ نروح جري نتفرج على فيديو التخزين بجنيه واحد بس، صدقيني هتعمري بيتك وتمليه خير وبركه. ويا رب اكون قدرت افيدكم في الفيديو ده. مع الف سلامه يا حبيب قلبي، انتظركم في الفيديو الجاي انتظروني في الفيديو الجاي. مع الف سلامه، اشوف وشكم على خير. مع الف سلامه.